السلام عليكم. هذه receveur de douche هذا ولا douche italienne، راكم موالفين نديرو حنايا، بصح يخرج شباب بزاف على هذا. صح، وكان يقول لي واحد واش الفرق بين receveur de douche ولا douche italienne، سميوه كيما تحبوا، اللي موالفين نخدموه، والدوش هذا. هذا واش يبان فيه؟ ميزة وحده، يبان شغل هنايا هابط بزاف، يبان هابط، وتبان هذه طالعه بزاف وهذه طالعه بزاف وهذه طالعه بزاف. السبب اللي يخلي هذا ماشي شباب، حقيقة تصميم ماشي شباب. كيفاش ترجعوا شباب؟ هو هنا برك، هذا تناسق بين الطول تاع المجيريه وبين العرض تاع douche italienne. كيفاش نعرفوا الطول المناسب؟ دائما تخلي هنايا مثلا 10 ومنا 10، من 10 ومنا 10، ولا تخلي منا 10 ومنا 15 كأقصى حد ومنا 15. هكذا تعرف الطول تاع receveur de douche، الطول تاع المجيريه اللي يناسب ال receveur de douche تاعك.